ركوب البايكس أمزجة. ايه الفرق بين انك تكون سولو رايدر او تنتمي لاي جروب؟ مساء الخير علينا وعليكم، مساء الخير يا احلى بايكرز في الدنيا. اهلا بيكم في بايك توكس باي كونتاكت. بنشوف ناس بتحب تركب موتوسيكلات كسولو رايدرز، يبقى حابب ان هو يركب لوحده من غير ما يكون منتمي لاي جروب او اي كلاب. وفي بايكرز بيحبوا يكونوا جوه كوميونتي. بس ايه قصه الجروبس او الكوميونيتيز دي؟ الجروبس نوعين، يا اما تكون براندد ودي بتكون بتجمع ملاك نوع معين من البايك، او ان براندد زي الموتور سايكل كلاب، واللي بتجمع ناس ممكن يكونوا بيركبوا ماركات مختلفه او كاتيجوريز مختلفه تماما من البايكس. وجوه الجروبس انت بقى بتختار تحب تكون من المنظمين وتكون موجود بشكل اساسي مسؤول عن الرايدز او الميديا او الدعايه للجروب او غيره او غيره، او انك تقرر انك تهاف فن وتطلع تنبسط بالرايد كمان عادي جدا. طب ايه فايده ان انا اكون في الجروب؟ الجروب بيحسسك باحساس ان انت معاك عيله بتطلعوا مع بعض، ولو حصل لك اي حاجه على الطريق هتلاقيه دايما بيلحقك، غير الاكتيفيتيز اللي معموله واي حاجات تانية زي الشاريتي وكمان اللويالتي اللي موجوده ما بين الجروبس. بيديك احساس بالادرينالين وانت رايح الرايد لابس الايدنتيتي بتاعتك. وكانت تجربه مختلفه بالنسبه لي لما ابني قرر ان هو يشتري سكوتر ودخلت عالم السكوترات. طلع ان عندهم جروبات وانواع كتيره جدا جدا من السكوترز، وليهم انتشار رهيب في القاهره وفي محافظات كتيره جدا. وخليني اقول لك ان ايا كان مكانك هتلاقي كونتاكت مغطين كل المحافظات من اسكندريه للصعيد. عندهم اكتر من 75 فرع منتشرين في كل انحاء الجمهوريه، يعني هتلاقيهم حواليك في كل مكان يقسطوا لك بقى الموتوسيكل، عربيه، بيتش باجي، بوت، جيت سكي. اصلهم بيقسطوا اي حاجه تيجي قدامهم على الطريق. ده غير الاكسكلوسيف اوفرز اللي بيعملوها مع اشهر المعارض والوكلاء المعتمدين. كل ده تقدر تتمتع بيه لحد ما يوصل سنك 70. لو عاوز تتواصل مع كونتاكت كلمهم على 16177 او ابعت لهم على الواتساب شات بوت واطلب التمويل المناسب بالنسبه لك. هتلاقيهم حواليك في 75 فرع في مصر كلها. شكرا ليكم واستنونا مع بايك توكس باي كونتاكت.